أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم والمالك والقدوس والسلام والمؤمن المهيمن والعزيز والجبار والمتكبر والخالق والباري المصور والغفار والقهار والوهاب والرزاق الفتاح والعليم والقابض والباسط والحافظ والمعز والرافع والمذل والسميع والبصير الحاكم والعدل والخبير والعظيم والحليم واللطيف والغفور والشكور العلي والكبير والحفيظ والمقيت والحسيب والجليل والكريم والراقب والمجيب الواسع الحكيم الودود المجيد والبائس الشهيد والحق والوكيل والقوي المتين الولي الحميد والمصي المبدي المعيد والمحيي المميت والحي القيوم الواجد والماجد والواحد الأحد الصمد والقادر والمقتدر والمقدم والمؤخر الأول الآخر والظاهر والباطن والولي المتعال والمنتقي البر والتواب والعفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط والجامع والغني والمغني المانع الزوار والنافع والنور الهادي البديع والباقي الوارث والرشيد والصبور يا الله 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 يا ربي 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 يا رب
أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها ودا واحدا وحالي في خدمتك أصغر مدى.